أعزائي متابعين قناة كرافتونيا للحرف اليدوية وكل ما هو جديد، أهلا وسهلا معاكم. النهاردة هعمل معاكم الشال اللي بجيوب الترند جدا اليومين دول، بس هعمله بالنول الدائري. النول الدائري مش عايز اي مهارة في الكروشيه او في التريكو. طبعا النول الدائري ده شغل تريكو بس اسهل بكتير من الابرتين. هتعمليه وانتي قاعدة كده في منتهى، تتعلمي بس الحركات وتعمليه. تابعوني وامشوا الخطوات خطوة بخطوة وهتلاقي نفسك بتعمليه بسهولة جدا. وبجد الجرزة تحفة ومرنة، وبجد هتبقي لابسه حاجه مفيش حد تاني لابسها. تابعوني واتفرجوا على الفيديو وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه. وهنبدأ مع بعض نشوف الأدوات اللي احنا هنستخدمها. الأدوات اللي احنا هنستخدمها النول الدائري، وهو عبارة في منه أحجام كتير. ممكن يتباع مع بعض الأربع مقاسات مع بعض. انتي لو هتعملي الشال العريض شوية تستخدمي المقاس الكبير على كل المسامير بتاعته. أنا وطبعا هنحتاج المقص وإبرة التنظيف واللزق ده عشان أعلم بيه النول، وإبرة النول. وطبعا النول بيحتاج خيط سميك زي الخيط ده كده. هبدأ اقص حتة لزق من اللزق الاسود ده واعلم بيه عند اول مسمار انا هشتغل عليه. تمام بالطريقة دي كده. وهعد مثلا انا عملت 20 مسمار عشان اعمل عينة بس اوضح لكم الشغل بيها. انما انتي لو هتعمليه كبير هتكملي لغاية اخر الدور وتعلمي برضو المسامير عشان مفيش حاجة تتوه منك. بعد كده هنيجي نقوم عاملين عقدة البداية زي اللي بنعملها في الكروشيه بالظبط. او بصي في الحركة انا بلفها على ايدي وبطلع تاني هلفها من ورا تبقى عاملة كروس زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين اسحب الخيط كده، بقى عندنا عقدة احطها في المسمار بتاع البداية اللي في الجنب ده، وارجع اعمل الف الشغل، الف الضرب الاساسي او السطر الاساسي معانا زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. الاتجاه نفس الاتجاه اللي انا شغالة فيه، واشتغل لغاية اخر الدور او لغاية المسمار رقم 20. هنبدأ نشتغل الدور ده برضو لسه بيعتبر في السطر الأساسي أو في الضرب الأساسي أو الضرب التحضيري، السطر التحضيري. وابدأ أعمل الجرزة زي ما انتوا شايفين كده. بحط الخيط فوق اللفة اللي احنا عاملينها، وبندخل بالإبرة. بدخل بالإبرة بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي واخرجها برا المسمار خالص. تمام. تاني اقوم حاطه الخيط بالطريقه دي واسحب العقده الجرده اللي احنا عاملينها واخرج الابره بره المسمار خالص. خلي بالكم هيبقى معايا الشغل صعب في السطر الاساسي وفي اول دور وفي تاني دور، وبعد كده هيبقى الشغل سهل وسلس جدا. يعني اما تبداوا وتلاقي الموضوع الابره تقيله شويه او بتضايقكم شويه، معلش هو اول سطرين بس، وبعد كده هيبقى الشغل سلس جدا وسهل جدا. كده اكون انا خلصت السطر الاساسي،
وهبدأ في الصف الأول. الصف الأول عبارة عن غرزة عدلة أو نت، يعني بالإنجليش نت، إنما بالعربي بتسمى غرزة عدلة. نخلي بالنا في حركة أول غرزة بنعملها، بنكتب زي 8 كده. بصوا على الحركة كويس، زي ما نكون بنكتب 8 بالإنجليش. بتلفي الخيط كده. ده طبعا اول سطر معانا بنشتغله احنا في الدور بتاع السطر العدل. بنشتغل 20 مسمار ونركز في النقطة دي، وبعدين نلفه بالطريقة دي زي ما نكون بنكتب 8 بالانجليش، ونكمل لغاية اخر الدور. بس هعيدها تاني معاكم اهي، زي ما يكون بنكتب 8 بالظبط. نخلي بالنا من النقطة دي عشان دي تعتبر اهم نقطة، هي والنقطة اللي جاية. احنا بنعمل سطر عدل وسطر مقلوب. السطر العدل زي ما انتوا شايفين كده بالطريقة العادية جدا للناس اللي عارفة نقول، واللي ما تعرفش دي بنسميها بالانجليش ايه وراب. بنعمل زي ما تكوني بتلفي لفة كده وتروح، بتلفي لفة وتروحي على المسمار اللي بعده، لفة وتروحي على المسمار اللي بعده، بطريقة سهلة وبسيطة جدا لغاية اخر مسمار. وبعدين بتيجي بتخرجي الغرزة اللي تحت على الغرزة اللي فوق وتخرجي من المسمار زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. الغرزة اللي تحت على الغرزة اللي فوق. خلي بالكوا لو الخيط فتل معانا نظبطه تمام. زي ما قلتلكوا الدور ده والدور اللي جاي هيبقوا اصعب دورين، وبعد كده الشغل هيبقى سلس جدا. تمام. نخرج تمام بالطريقة دي، بنجيب اللي تحت على اللي فوق ونخرج من المسمار، بنخرج اللي تحت من اللي فوق ونخرج من المسمار لغاية اخر الدور. كده اكون خلصت الدور بتاع الغرزة العدلة تمام. وهنيجي نعمل الدور بتاع الغرزة المقلوبة او الدور بتاع بيرل ستيتش، والدور ده بنشتغل فيه 18 غرزة مقلوبة. بنفوت اول مسمار ما بنشتغلش فيه واخر مسمار. بنيجي بقى نحط الخيط تحت الغرزة ونسحب الخيط بالإبرة بنفس التكنيك اللي انتوا شايفينه ده او بنفس الطريقة. بندخل نسحب الخيط كده ونخرج منه لوب، ونخرج الغرزة التانية ونخلي اللوب ده هو اللي موجود على الإبرة. يبقى ندخل نسحب خيط، نخرج لوب كده من تحت الغرزة دي، ونخرج الغرزة دي خالص ونخلي اللوب ده هو اللي على المسمار. تمام. يبقى نسحب خيط، نخرج لوب، نخرج الغرزة دي ونسيب اللوب هو اللي على المسمار، ونكمل على نفس الطريقة لغاية آخر الدور. وده اسمه الدور التاني. الدور التاني هو اسمه دور الغرزة المقلوبة أو بيرل ستيتش. والغرزة دي على بعضها اللي هي عبارة عن سطر عدل وسطر مقلوب عبارة اسمها بالإنجليش جارتر ستيتش. تمام. أنا هكمل الشال اللي انا هعمله هيكمل بنفس الطريقة، تكرار، عبارة عن تكرار للدور الأول والدور التاني. الدور الأول عبارة عن غرزة عدلة، والدور التاني عبارة عن غرزة مقلوبة.
وزي ما اتفقنا يبقى الشال بتاعنا عبارة عن تكرار للدور الاولاني والدور التاني. فاحنا لو هنعمل البوكت شال اللي احنا شفنا الصورة بتاعته او الشال اللي بجيوب اللي نازل ترندي، هتعملي قطعة مستطيلة طويلة وهتعملي قطعتين صغيرين هتخيطيهم بنفسك في الشال من ناحية الجيوب، وهيبقى بيدفي جدا وجميل جدا، وبجد هيبقى حاجة يعني فريدة عشان انت اللي هتبقى عاملاها بايدك. هيجي بقى اما نخلص هيبقى عندنا حاجة مهمة وهي تقفيل الجرزة. انا هعلمكم التقفيل بالسطور البسيطة اللي انا عملتها دي، بس عشان تبقوا اما تخلصوا تبقوا عارفين بنقفل ازاي. التقفيل لازم واحنا بنقفل لازم اخر دور معانا يكون غرزة عدلة، وبنعمل التمانية زي ما احنا متعودين كده، نقفل اول جرزتين بالطريقة العادية خالص، بطريقة النت او بطريقة الجرزة العدلة زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين ناخد الجرزة اللي قبل الاخيرة نحطها على الغرزة الاخيرة ونقفل الغرزة الاخيرة، يعني بنخرجها بره المسمار وناخد الغرزة قبل الاخيرة نرجعها مكانها تاني. طيب يبقى نلف نعمل جرزتين على الاقل مثلا، او نقفل جرزة كمان نعملها نشتغلها غرزة عدلة. تمام، وناخد الجرزة قبل الاخيرة نحطها على الغرزة الاخيرة عشان نقفل الجرزة الاخيرة نخرجها من المسمار كده احنا قفلناها، وناخد الجرزة دي نرجعها تاني على المسمار ونشتغل بنفس الطريقة لغاية اخر الدور بنفس الطريقة كده. ايوه، وناخد الجرزة دي نحطها على الغرزة الأخيرة ونقفل الغرزة الأخيرة ونرجع الغرزة قبل الأخيرة مكانها تاني. كده أكون وصلت لآخر غرزة معانا، نقفلها بالطريقة اللي احنا متعودين عليها، ونجيب المقص ونقص حتة من الخيط كده تكون مناسبة، نقصتها قصيرة شوية دي مناسبة تقريبا، ونقص بالمقص ونخرجها من المسمار ونسحبها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. وبنجيب طبعا ابرة التنظيف بندخلها بين الجرز بحيث ان هي ما تبقاش باينه ونعقدها في الاخر. وزي ما انا قلتلكوا هتعملوا الشال هتعملوا قطعه مستطيله كبيره بالطول من حوالي 150 ل120، وتشتغلوا من 150 ل170، ونشتغل كمان قطعتين صغيرين مستطيلتين على قد الجيب. وطبعا زي ما انتوا شايفين انا اشتغلت الشال باللون التاني ده، وبجد الجرزة بتاعته تحفة جدا، وطبعا عشان الخيط سميك فهو بيدفي، والجرزة بتاعته يعني مرنة مش مشدودة مش واقفة، بجد خطير. اتمنى لو الشغل بتاعي النهاردة او الفيديو بتاعي النهاردة عجبكم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس. يا رب تكون دايما عند حسن ظنكم، والسلام عليكم.